الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم. فيا أيها الحفل الكريم، لا يليق بنا أن نلقي الخطاب إلا على موضوع مرابط بهذه المناسبة، ألا وهو ختم النبوة، نظراً إلى تحذير الناس وعدم الاقتراب بمن ينشر أفكاراً فاسدة حول الإسلام ومطلق اللسان على الأنبياء، خاصة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الزمان في شكل منظم في الجامعات والكليات والمؤسسات العصرية وملتقات من القرى والمدن، حتى في التواصل الاجتماعي أيضاً، بنشاط آناء الليل وأطراف النهار، سواء كان على حدة أو اجتماعي. فيا أيها المسلمون، وقبل افتتاح الرد يجدر التنبيه على أن هذه الفرقة الأحمدية القاديانية فرقة ضالة كافرة بإجماع علماء المسلمين، وقد صدرت بذلك فتاوى متعددة من عدد من المجامع والهيئات الشرعية في العالم الإسلامي. وكذلك أصدر قرار محتم في برلمان باكستان في 7 سبتمبر سنة 1974 للميلاد، الذي أصبح جزءاً لا ينفك لدستور برلمان. وقد بذل العلماء الربانيون قصارى جهودهم وأفنوا حياتهم في هذا السبيل، جزاهم الله عنا كل خير. ومن جملة العقائد الضالة والمضلة المنتشرة في شبه القارة الهندية لهذه الشرذمة القليلة، ألا وهو عدم التسليم بأن نبينا خاتم الأنبياء والمرسلين، مع أن كثرة الآيات والأحاديث تدل على أنه خاتم الأنبياء والمرسلين، كما جاء في القرآن الكريم: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال العلامة العيني رحمه الله: خاتم النبوة بمعنى الطابع، ومعناه الشيء الذي هو دليل على أنه لا نبي بعده. ويؤكد بهذا المعنى الحديث الآتي: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتاً فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون: هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. وقال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه في مدح النبي ووصفه صلى الله عليه وسلم: أغر عليه للنبوة خاتمه، من الله مشهود يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد.
وفي الأخير أسأل الله تعالى الهداية والسداد والثبات في الأمر، وأن تنور بصائرنا وتشرح صدورنا، كما نسألك أن تعجل بهلاك أعداء الدين الضالين المضلين، وتريح المسلمين من شرهم، وأن تجعل دائرة السوء عليهم، إنك على كل شيء قدير، والحمد لله رب العالمين، وما علينا إلا البلاغ المبين.